الحاجة اللي فعلًا ممكن تميزك ك3D artist أو ك3D animator عن أي حد تاني، هي فكرة إن أنت تقدر تتحكم بالobject بتاعك بشكل أكبر بكتير. أي object عندك، أي منتج، تقدر تتحكم فيه بشكل أكبر من مجرد أنت قاعد بتrotate location وscale وخلاص. معظم الناس تقدر تعمل كده، معظم الanimators يقدروا يعملوا كده، أنت مش هتعمل حاجة مميزة. المميز هنا في إنك تقدر تتحكم في أي object بشكل أكبر بكتير، تقدر تهِد الobject، تقدر كأنه بيتبني من الأول particles تبنيه وحاجات أكتر بكتير. وحاجة زي كده بتيجي من geometry notes. فكرة أنت لازم تتعلم السيستم الحسابي اللي موجود جوه بلندر عشان تقدر ان انت تعمل الايفكتس دي. من غيره انت هتبقى كل اللي انت تقدر تعمله حاجات محدوده جدا. تقدر تعملها طبعا بتكشرنج، تقدر تعملها بان انت بتحرك الحاجه روتيشن سكيل، بس ما تقدرش تعمل حاجه تانية. بس اول ما تدمج الحاجات دي مع الايفكتس بتاعت جيومتري نوتس، الموضوع بيبقى اقوى بكتير وبيتفتح لك ابواب اكتر بكتير للحاجات اللي ممكن تعملها، وبالتبعيه بيتفتح لك بروجكتس اكتر بكتير تقدر تشتغل فيها مع كلاينتس. عشان لما تيجي كلاينت يكلمك يقول لك تقدر تعمل كده، تقول له اه انا اقدر اعمل كده. لو حابين تعلموا جيومتري نوتس، طباشير عملت كورس جيومتري نوتس من الاول خالص لحد انيميشن، ومش بس بنتعلم الادوات، بس بنطبقها مره واثنين وثلاثه. لو حابين تعرفوا اكتر ممكن تكلمونا مسج وتستفادوا بالعرض اللي موجود حاليا.